السلام عليكم، مرحبا بكم حبيبة قلبي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا بصحة جيدة يا رب وفي احسن الاحوال. اخواتاتي نصلوا ونسلموا على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. حبيبتي هنايا كنت نهار اللي رحت لدارنا وصلت على 5:30 تاع العشية، هذاك وين حطت لي ماما نفطر ربي يحفظها. المهم قعدت معاهم نحيت هذاك الوحش ومن بعد خرجت انا واختي، خرجنا رحت راسي direct لمول الماعن، شفت واش كاين جديد، شفت واش جابوا، شفت اخواتي. ماشي لازم حتى يكون عندنا دراهم باش نروحوا، لا لا خواتاتي، انا من الناس اللي نحب نخرج، من الناس اللي نحب نشوف واش كاين جديد، واش راه يدور. المهم وديت خواتاتي معايا اكيد. هنايا شوفوا هنايا les thermos هذو 200,000، هذو كاع 200,000. وهذا ال support اللي كنت تشوفوا فيه هذا 50,000 تاع 3 طبقات، وهذا اليوم من هيه 2 طبقات ب40,000. وهذا les thermos عجبوني بزاف هذو، surtout هذه حتى تاع لاتاي، هي تاع قهوة كحلة ولكن نقدروا نديروا فيها لاتاي. شوفوا style نتاعها جاني تاع لاتاي، وكل واحد والذوق تاعو. هذو 200,000 جايين شغل رخامي، وهذو les chopes 15,000، وهذا القرعة دير 50,000. وهذو ال doré 20,000، blanc بال doré هذو 20,000، 6 يعني طيحوا 120. هذا السلة ما عجبتنيش، ما ساومتهاش، ما حبيتش نفهم ال prix تاعها. انا حاجة كيما تعجبنيش ما نحبش نفهم ال prix تاعها. وعجبوني هذو، شوفوا هذو 27,000 للواحد، ويبيع بالواحد ما يبيعش بال série. اللي تحب تدي série، اللي تحب تدي واحد تدي، اللي تحب زوج. انا نحب هكذا، نحب نشري 6 جواز، 6 شطيطحه لحم، 6 مثوم، ونحب انا هكذا. ولكن هذا جاني غالي بزاف، 27,000 كل واحد والمقدور تاعو. انايا جاني غالي بالنسبة ليا، جاني غالي 27,000 للواحد، وكاين تاع 50,000 للواحد. هذا البقراج بالفناجل نتاعو هذا 120,000، ولكن ما عجبنيش، ما عجبنيش. وهذا تاع الاخ كوبال، هذو ال blanc هذو 9,000 للواحد. انا شريت اخواتي، ومن بعد ان شاء الله ندير لكم فيديو كامل واش شريت. هذو 30,000 كيسان تاع الماء ولا غازوز، هذو 250 تاع انا مسميتهم الترموسات تاع الربا. هذا القرعة تاع الزجاج 20,000. يعني كاين اخواتاتي والله غير كاين كل خير، و les prix ثاني راهم raisonnables. وهنايا هذا الفناجل هذو تاع القهوة حليب، وهذو الفوق قهوة كحلة، هذو 120. وهذو تاع لاتاي يديروا 80,000، 12 فنجان ب80,000. وهذو اللي فيهم ال doré، هذو اللي نحكي لكم عليهم، كاين تاع الغازوز وكاين تاع لاتاي. وكل واحد اخواتي والمقدور تاعو. دوكا اللي في جيبو هذو يديروا 450 تاع service. هاي كل حاجة باينة اخواتاتي، كل واحد والمقدور تاعو اخواتاتي. كاين اللي يقدر يشري تاع مليون، كاين اللي يقدر يشري تاع 500. وهذو الماعن كاين حوايج اساسيين قبل الماعن نديروهم قبل الماعن. وهذا القرعة دير 380 بالكيسان تاعها، هذه 250. وبشويه بشوية نعمرو ديارنا. اليوم شريت par exemple طباسه، الشهر الجاي نشري service وهي رايحة. وكما قلت لكم كاين صوالح نديروهم قبل الماعن، يعني يكونوا عندهم الاسبقيه على الماعن. الماعن معليش راه كل يوم خواتاتي يخرج موديل، وكل شهر يخرج موديل، اذا تبعناهم والله ما رايحين يعني يخلصوا. صح هما الماعن ملاح في الدار. انا هذا خواتاتي عجبني بزاف، هذا ال service ال rose يدير 480. هذا ثاني ال rose Victoria's Secret كيف كيف 480. انا من محبي اللون الوردي. وهذو تاع حنا نقولوا لهم تاع العاج، ماشي تاع بلاستيك وماشي زجاج. هذا البقراج 100,000 تاع حليب هذا. وهذو من 80,000، هذو تاع لاتاي، كاين miel وكاين transparent. هذا السقاية دير 30,000. وهذو البقراج ثاني تاع لاتاي نطيبو فيه لاتاي، هذا الصغير اللي راهو في يدي دير 85,000. والله غير كاين كل شيء خواتاتي. هذه porte-manger تاع تريسيتي، يعني تسخني فيها الماكلة، تبرونشي la prise تاعك والماكله راهي تسخن. وهذو les porte-manger عادي normal. وهذو ثاني المقاله كل وحده وسومتها، وكل وحده والحجم تاعها، وكل وحده وال qualité تاعها. هنا كاين من 160 حتى 400 الف. هذه دير 350 normalement، هذه ثاني normalement دير 160. وهذا ال cocotte-minute هذه دير 2 ملايين، هذه الكبيرة تاع وليمه. وهذه قدرة والكسكاس و cocotte-minute 1.5 مليون. هذه طنيجرة ثانية 450 للوحدة bien sûr. هذو ثاني كيف كيف طناجر 450. وهذو كاين فيهم les couleurs، كاين bleu nuit، كاين ال gris، كاين البيج، كاين ال vert، كاين كل شيء ما شاء الله تبارك الرحمن. هذو les cocottes normal، وهذو المقالة. وهذو خواتاتي شوفوا هذا الطباسة 10 mille تاع الموزايك، كاين فيهم كاع كل شيء. وهذو قراح تاع الزيت ثاني تاع الزجاج 50 mille. وهذو البلارات نتاع الملح، سكر، قهوة. وهذو les sets de table، هذه الكبيرة كامل دير 110 normalement، مانيش غلطة، هذه دير 110، وهذه دير 35، وعند هذا صبتها 38 ألف، وهذا 35 ألف. هذا جاني أنا napperon ماشي set de table. هذا هما خواتاتي. وهذو القرع normal simple تاع كل يوم ولا تاع رمضان للشربات. هذا ثاني هذو طيصان يديروا normalement 12 mille. وهذا البقرات كاين من 430 حتى 800. هذو تاع التحلية اخواتي. وهذا service à table فيه تاع القهوة، وفيه تاع الجواز، فيه تاع طعام، فيه تاع الشوربة، فيه السكرية، فيه كل حاجة. هذا 1.5 مليون كيما راكو تشوفوا فيه 1.5 مليون. وهذا الفانوس اللي كامل نحبوه في رمضان. شوفوا الفانوس هذا يدير 140 ألف، هذا الصغير. كاين الكبار، هام منا الكبار يديروا وقيله 180. وهذو المبخرات، هذه بخارة الكبيرة دير 250. هذا ال service ثاني عجبني noir بال doré يدير 350، و les thermos 350 voilà. وهذا القرعة هذا البقراج تاع لاتاي بالكيسان يدير 350 ثاني بلا سنيوة. وهذه قرعة بالكيسان تاعها دير 250. وهذو ثاني service à table تاع فيه تاع الجواز، فيه تاع الشربه. شوفوه انا عجبني هذا ليو في يدي تاع الشربه، يعني صغير ما يرفدش بزاف. كيما انا وراجلي ما ناكلوش الشربه بزاف، راجلي لو كان زوج مغارف لاكله زوج مغارف راهو مليح. عجبوني بزاف هذو الصغار، ولكن ما لقيتش وحدهم، لقيت يعني يتباعوا série complète. وهذو تاع هذا تاع ال soupière ثاني ب série complète. وهذو تاع les coins، هذو شوفوا 65 ألف. هذا يجي في les coins ولا بين par exemple بين الحيط وفريجيدار، يلموا هذوك بزاف شابين. وهذو الخزانات ولا سلل كل واحد كيفاش يسميهم تاع الطباسه تاع الفناجل، هذو يديروا normalement 300. وهذو حاشاكم les poubelles، هذو les poubelles 65 ألف.